العثماني، ها الفرنسي، ها جاهم داك بومدين هبيل هبلهم، جاهم الشادلي معربط عربطهم، جاهم نزار 250 الف جزائري شرشموا في 10 سنين، جاهم بوتفليقه هو اللي فيه عنده شوية العقل. بوتفليقه قال لهم غادي ندير الراية الجزائر نزيد لها سميتو الغالب الله، ماشي الغالب الله، لا شي حاجة الله يداوي ولا والله الا قالها لهم بوتفليقه. شفتوا ذاك الفيديو ياك؟ قال لهم العراق داروا الله اكبر، السعودية عندهم لا اله الا الله، قال لهم حتى حنا خصنا نديروا الغالب الله، غالب الله غالب. جاو بوتفليقه مسكين كان شوية بعقلو وشوية جا داك خوه داك السعيد شرشم الدعوة، سرق لهم الزمر كامل، الجنرالات قسموا البلاد. جا هو واحد النهار مسكين واحد المرضي سميتو بالماضي، من ذاك النهار ندموه في النهار اللي جاب لهم ذاك الكاس، جراو عليه ما عقلوش عليه. اي والله مساكن والله العظيم فرحناهم فرحناهم. اي الله يجعلنا غابه والناس حطابه. نرجع لحكيمي. ايه الحكيمي واخا حكيمي عنده ال masseur خاص بالبنه الصغيرة وفي التالي ضيع بينالتي. تخيل معايا لاعب عنده masseur خاص بالبنه الصغيرة، عندك تغضب البنه الصغيرة، attention تغضب البنه الصغيرة نتاع حكيمي، وفي التالي ضيع بينالتي. اما واحد بونو مسكين الركراكي بنا طوسي، الركراكي بنا طوسي مسكين، طوسي قاري شوية الفرنسي، قاري شوية علم النفس، دار واحد جوج نتاع les cours ديال التواصل à distance، ودار شوية واحد دوره تكوينيه في الندوات الصحفية، صافي ها طاوسي مسكين. والله جاينا بداك القضية ديال النية، والنية صافي النية واحد المرة، هي التكتيك فينا هو غتضرب الكره poteau تخرج، ضربات البارح poteau خرجت هادشي اللي بغيتي. انا العظيم بالله ضحك normal ماشي كيفاش ضحك normal؟ فهمتي دابا نتوما عاد جايين تقادو ساعة ونص في الضحكة ديالو في الطنز ديالو، نتوما دابا حتى ل 2024 عاد جايين تقادوني. تخليونا صاحبي راه ما قادونيش حتى ما خلاو ما قالوا فيا. عرفتي شنو شحال طنزوا عليا اليوم الجزائريين؟ وشبعوني سبان في ال privé والطاقات في الفيسبوك، غير كيطاكيو les pages ديالهم، عارف مشاكرا مطاكيني كلشي مطاكيا برنوس. عرفتي كيستشفاو فيا، تسحب لهم دابا غادي نغضب وغنتعصب وما غنتعشاش. والله العظيم الا ضربت لك واحد العشاء يا بن عمي البارح، داكشي اللي كليتو البارح ما عمرني كليتو في العشاء. ايه بالله كملتها بواحد جوج كيويات وواحد جوج ديال دانونات. خير الجزائري الكيوي محال واش كتعرفو، اسمح لي والله العظيم ما عندي ما ندير لك، اش غدير؟ والله الكيوي محال واش يمكن غير كتسمع عليها مسكين. والله العظيم الا البارح الا شبعت عشاء، والله الا تعشيت مخير ونعست تحت دوده معاك. اليوم كان عندي الشغل، فقت مع الفجر، اش من الفجر، فقت مع 5 الصباح، والله العظيم الا تحت دوده ما سوقتش انا لداك الشيء كاع. نط الصباح لقيت الجزائر مقلوبة، الفيديوهات تيت والبوليس كيديروا ال drifting، سميتها ال drifting ياك، داك فرحانين صافي. كنت في la fac في مرتيل في الجامعة الصباح، كنت في الجامعة. ايوا بن عمي ديالي وانا شفت داك الشيء وانا نفرح، افرحت قلت حمدتك يا ربي وشكرتك. الجزائر فرحوا مساكن 4 سنين وهم يستناو تبوني يفرحهم، والو. الدجاج كان يدير الدجاج تضرب في 3، الثمن تاع اللحم تضرب في 3، الثمن الخضرة تضرب في 4، لا سيارات. لا معامل، لا خدمة، لا بروجيات، لا بريكس، لا عديكس، لا كدا، الطوابير، الحليب، الغبرة. كما فرحناكم ما والله ما فرحنا بالله. واش زعما فرحنا لانكم خسرتوا؟ لا لا لا. شوف، حنا الا فرحوا غيكونوا فرحوا واحد. شكون اللي غيكون فرح؟ غادي يكون فرح خليل. وجمجمه، الشيخ جمجمه. لا لا والله العظيم حنا ما فرحناش. لا ماشي، حنا كنا عارفينكم غطيحوا طيحوا. زعما انا نجيك الاخر اخويا والله العظيم. انا سعيد برنوس ديك الجن، مرحبا مرحبا ديك الجن مرحبا. انا نجيك من الاخر، انا والله الا كنت عارف ما غديروا حتى وزه، حيت انا عارف داك الشيء باش مشيتوا، الطريقة باش رديتوها حرب، غاديين الحرب وداك الاعلام ديالكم وداك الشيء ديالكم. لا عرفتكم، يعني عرفتكم ما تخسروا والله العظيم بالله. مساء النور، مساء النور، الله يحفظك. شوفوا الرأي المغربي واش رانا نطنسوا شوية ولا ما كاينش. الرأي المغربي اجي اخي ديالي، اجي نطنزوا شوية باش نمشيو بحالنا، راه 10 د الليل. على من تهضر؟ راني نهضر على اخي السوفي. اهلا خي واد السوف، اهلا اهلا. فرحتوا نتوما في واد السوف ولا نتوما كتفرحوا ملي كتقصى تونس؟ خي واد السوف نتوما دابا نشوف واحد زينب قالت لي وليتي حامض. نشوف هاد زينب هادي واش، ايوا معليش جيتيني شوية عندك السمية ديال واحد بنت اختي، ما كنت غنسمعك شي هضره ماشي هي هذيك بنت عمي. يلا زينب خرجي يا بنت عمي، خرجي خرجي خرجي، الله يرضى عليك، خرجي سيري بحالك سيري. مرحبا اخي الرأي المغربي، على خاطرك يا حبيبي. قلت لك اخي واد سوف، واش خرجتوا فرحتوا شوية ولا والو؟ نتوما محال، نتوما كتفرحوا مع تونس مسخط، حيت دابا هما مقسمينهم، هما مقسمين الجهة اللي خصهم يفرحوا نهار تخسر المغرب، ومقسمين بوحدهم هذوك اللي يفرحوا نهار اللي تخسر تونس، واللي يفرحوا نهار تخسر مالي. استنى واش جدك مالي غدي الكاس، مول المانكو غيدي الكاس، جدك مول المانكو غيدي الكاس. هي ودي الا دا مول المانكو الكاس انا غنفرح. ايوا ولا الكوت ديفوار، الكوت ديفوار كنسال معاهم النص. دابا شتي، شوف انا نقول لكم علاش انا شوية ديال وقع لي شوية العصبية. فاش ماشي عصبية يعني بحال خاطري حسيت بواحد الفراغ. بقات لي 10 ايام شايطه صاحبي. المغاربة والله العظيم الى الاغلبية ديال المغاربة والله العظيم الى الاغلبية بقى فيهم الحال غير حيت غتبقى لهم 10 ايام شايطه. جات عمرتها دابا سميتها دنيا باطمره، قالوا لي شدوها للحبس، غتعمرها شوية عاود. اما هو داك 10 ايام شايطه كي غدير لها العموته. مرة غنبقاو نشدو في عموتة، عاود نمشيو معاه في طاجيكستان حتى يطلع ان شاء الله للنصف وصافي. وبقينا 10 ايام بقات لنا شايطه في الحساب. كوثر مرحبا. والله الا انا هادشي اللي بقى لي في خاطري بالله. انا تعصبت. علاش انا يعني علاش ما فيا ما يرجع لذاك ال mood ديالنا عاود اللايفات ديالنا ديال المغرب، عاود شد هذا دري هذا، غادي نمرض غنتعصب وتعصبت. ولكن دابا غادي كاين كوت ديفوار وكاين سميتو عليه المحبوب. مال المحبوب اخي عثمان ميكو على عموتة. لا لا عموتة اش غيدير عموتة؟ غير لا وصل غيوصل النصف، الا وصل زعما عموتة. حنا شوف حنا المغاربة حدنا النصف، غنشجعوا ساحل العاج حتى يمشي صابر الشاوني وخي الزبير يقسموا معاهم داك الكاس يجيبوا النص. مشاو يقلبوا على المنشار ديال سميتو الزبير وصابر، يقلبوا على المنشار. الا داتو الكوت ديفوار غيتقسم مع النص، النص ديالنا. هي وشنو دير الكاس هكا وصافي، حنا اللي طلعناكم وفي التالي ما نسالو معاكم والو. المنشار ديال النحاس هذاك راه غير ديال النحاس، واش تحق كاس افريقيا شنو تما ولا راه ثلاثة الكؤوس الافريقية يلاه كيخلصوا داك الثمن اللي عطوه للمغرب في النصف النهائي ديال كاس العالم. فهمتي كيفاش؟ فراسكم شي هادي ثلاثة ديال الكؤوس افريقيا يلاه كيجيبوا داك الشيء اللي عطاوه للمغرب في كاس العالم في نصف النهائي. 7 6 5 5 الكؤوس، 7 4. ايوا اتفقوا اخوتي، اتفقوا، الله يجازيكم بخير. 7 5 صافي، انا عجبتني 5. مسخوط قال لي كتر كتر. والله الا المغاربة عالم. خاي السوفيه اعزك خاي السوفيه. والله الناس ديال واد سوف كاين بطاطا، كاين بطاطا مزيانه تما ياك، كاين بطاطا في واد سوف. شريتو السلاح ديال روسيا ولا مازال؟ اش غدير اخويا؟ كي معيشينكم بالخرطي، معيشينكم بالخرطي يا خاي السوفي. واش السيد قال لكم حنا بطاطا ديال واد سوف غادي نشريو بها روسيا كاملة، وكتقول تبون مالو كيكذب. صبر روحك مليح. لا لا صبر راسك انت، لان شوف اخويا، شوف موريتانيا جدك، موريتانيا جدك، موريتانيا. حنا جنوب افريقيا عندها تقاليد في كرة القدم. ها جنوب افريقيا قديمة في داك الشيء تاع كرة القدم، بن عمي راه نظمت كأس العالم في 2010 جدك. راه موريتانيا، موريتانيا ما كاينش تقاليد كروية في موريتانيا. زعما ماشي حنا كنحقروا موريتانيا ولا لا، حنا كنهضروا على كره القدم. كره القدم التقاليد الكروية في موريتانيا زعما ما لا قد الحال. وغلبوكم جدك وخرجتوا من الدور الاول جدك وجوج نقاط جدك. ايوا صافي سكت، ما خلينا نضحكوا. راه داكشي علاش فرحتوا ملي طاح المغرب. عرفتي شنو وقع لكم؟ وقع لكم بحال هذاك اللي كيمشي الضو عندكم في الدار. والله والله دابا ملي مشى عندكم الضو في الدار قال لكم تبون شوفوا شوفوا الجيران واش باقي عندهم الضو. شفتوا الجيران مازال الضو شاعل، بقى تبون منيرفي. دازت واحد شوية وقلت له لا راه حتى الجيران طفى لهم الضو، وفراح تبون مسكين. الله الله مزيان دابا ملي طفاو الضو على الشكوع على كلشي معليش ونعس. والله الا تبون البارح عاد النعاس كان يجدك يضرب فيها الريكار ويضرب فيها الفودكا، جوج قراعيد الفودكا السيك، ما كاين لا شويبس لا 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 لا, لا كوكا لا لا والو، ما كيخلطها حتى مع شي حاجة، وكيطيح بيلا والدواء ديال الاكتئاب والدواء ديال وما وهكذاك وكيطير له النعاس. البارح طاح دوده المسخوط. الله راضي الزهرة مسكينه البارح عاد ارتاحت شوية. جايح ايش غدير اخويا دابا؟ نتوما بقى فيكم برنوس علاش كيطنز عليكم؟ نتوما دولة كاملة، نظام كامل، التلفازات ديالكم كاملة. خي السيمو مرحبا الغزال. وحنا شوف حنا راه هانيه والله والله. تحب دابا زعما المغاربة زعما تعصبوا ملي فرحتوا نتوما البارح؟ لا بالعكس حنا فرحنا. موريتانيا جدك، موريتانيا، موريتانيا جدك، موريتانيا. اسكت اسكت اصبر اسكت. وتوانسه حتى هما كيضحكوا. ناميبيا توانسة، ناميبيا انتوما فرحانين. ها ناميبيا جدك. والمصريين حتى هما الموزمبيق، الموزمبيق يا مصر، الموزمبيق زنبقيتكم. معليش معليش كتوقع في ارقى العائلات والله العظيم كتوقع بن عمي، كتوقع no problem. تكنتك. ولكن انا باش عجبوني دابا والله العظيم عجبوني في القضية ديال فلسطين. زعما شجعوها على ودة فلسطين. تا كيسكيسيك شنو هادشي؟ بلاتي اخويا نشوف واحد القضية. تاش هادشي؟